فلتقف لنا الحياة احتراما. نحن الذين غضضنا بصرنا حين كسرتنا الظروف، نحن الذين تنهدنا بصمت حين كان كل شيء يدعونا للصراخ. نحن الذين لم يحالفنا الحظ يوما، ولكن مضينا قدما في مواصلة أحلامنا رغم انهيارها كل مرة. نحن الذين تجاهلنا تلك الكلمات القاسية التي حاولت إحباطنا وخبأناها في قلوبنا. نحن الذين ضحكنا حين كان البكاء واجبا. نحن الذين قتلتنا الحياة ولكن لم تدفننا تحت التراب.